يا مساء الفل والجمال ومبروك مبروك ألف ألف مليون مبروك للزمالك وجماهيره أولا ولإدارته ولاعيبته والجهاز الفني التتويج بالكونفدرالية عن جدارة واستحقاق. خسارة 2-1 في المغرب ثم فوز بهدف أحمد حمدي اللي بنقول له ألف مليون سلامة وإن شاء الله تطلع إصابته يا رب يعني بسيطة. والزمالك بيفوز بالكونفدرالية وسط استاد متقفل في درجة حرارة مرعبة. النهاردة امبارح كان يوم حر جدا جدا جدا. جماهير وقعدة 90 دقيقة. شوف الجماهير دي رايحة الاستاد من امتى؟ قاعدة 90 دقيقة بتشجع ابطال. عشان كده لما تتكلم عن تتويج الزمالك بالكونفدرالية تقول ان نجم البطولة الاول والتاني والتالت وعد زي ما انت عايز هو جماهير الزمالك. في كل الماتشات كانت الجماهير حاضرة الى ان استطاعت انها تقود فريقها للتتويج بالبطولة. تتويج للبطولة الثانية في تاريخ الزمالك. الزمالك عنده مشاكل بقاله 3 4 سنين في دوري ابطال افريقيا، بيطلع من دور المجموعات. خروج لا يليق باسمه وتاريخه ومكانة الزمالك بالتأكيد. قدر الزمالك النهارده يفوز بالكونفدرالية عشان يبدأ يرجع تاني للصورة القارية وللصورة الطبيعية اللي الزمالك يتواجد فيها سواء حتى في الكونفدرالية او حتى في دوري ابطال افريقيا. واعتقد ان الزمالك عنده شغل كتير جدا محتاج يبنيه على التتويج ده وعلى البطولة ده لتعديل حاجات كتيرة في السكواد. جماهير الزمالك اللي قفلت الاستاد كله النهارده وشجعت الفريق هي البطل الاول، لان هي كانت البطل الاول في الشوط الاصعب للزمالك قدام الفريق الاسهل في البطوله اللي هو كان ارتا سولار، الفريق اللي كسب الزمالك 2-0 في المباراه في بره ارضه، وبعدين جه يسجل في الزمالك هدف ثم الزمالك كسب 4-1 الشوط الثاني بفضل جماهير الزمالك اللي قادت الفريق للتتويج ده. طبعا ارتا سولار مش الفريق اللي طلع الزمالك، لكن ادي الله وادي حكمته، كانت ظروف الفريق صعبه جدا في الوقت ده، ولكن الزمالك قدر بعد كده يصعد للمباراة النهائية ويفوز على نهضة بركان. جمهور الزمالك قدر يعمل الحقيقة دور ودعم وسبورت كبير جدا للعيبة والجهاز الفني. لعيبة الزمالك النهاردة قدرت تنتفض وتقدر تفوز رغم ان الاداء، والحقيقة طبعا انا عارف ان الكلام ما بعد التتويج بيبقاش كلام فني كتير، لكن الزمالك بدأ المباراة بداية عظيمة، بداية قوية جدا، وهي دي البداية الطبيعية اللي افتقدها الزمالك في ماتش الذهاب. الزمالك عملها كويس جدا جدا جدا. عمل جيم كبير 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 في اول 20 25 دقيقه، ضغط قوي جدا، ضغط عالي، ضغط عكسي، بيجيب الكوره، بيقدر يعمل هجمات خطيره. كوره ابراهيم ضاي وقبلها كوره كوره معفرطه كده اللي هي كورتين تتشاط ويتعمل لها بلوك دي مرتين ورا بعض الى ان استطاع احمد حمدي يسجل. والجون ده مهم جدا، الدور الكبير جدا في جون الزمالك ده لحسام عبد المجيد. حسام عبد المجيد هو اللي قدر يضغط ويجيب الكوره في ال 18 وسلم الكوره لزيزو، وزيزو رقص ونكش الكوره بره لاحمد حمدي اللي حطها جول الاول للزمالك. وما بعد كده في الدقيقه 22 23 من الدقيقه 25 30 الزمالك ركب او خلى نهضه بركان يخش في الجيم معاه. ورغم كده الزمالك اتفاجئ باصابه احمد حمدي، وبعد كده الجيم بدا يتغير نسبيا لان فرقه المغرب فرقه نهضه بركان بدات تخش في الجيم اكتر على الزمالك. تغييره اوباما عمل جيم محترم جدا مقياسا بلعيب بقاله اكتر من شهرين ما بيلعبش كوره، دور مهم جدا. وحط في حساباتك حاجه دايما وانت بتتفرج على فرقه الزمالك دي بعد التتويج، ان الفريق فيه مشاكل، السكواد ده فيه مشاكل، ان جوزيه جوميز ممكن تكون مستغرب من ادارته للجيم وادارته للكوتشنج بتاعه في الشوط الثاني، لان المساحات وسعت قوي في نص ملعب الزمالك، وبدا الزمالك نهضه البركان يعلقوا كور طوليه ويعمل مشاكل للزمالك، ان الفريق رمى بكل اوراقه. وطاره والزغودي والفرقه كان عندها هجوم قوي على الزمالك، والزمالك كان بيضيع كل الفرص اللي بتتاح له في الشوط الثاني او في الشوط الاول. في كوره اوباما عملها بوش رجله خارجي كده لسيف الجزيري عرضيه لزيزو، دي كانت كوره جون بنسبه كبيره كانت ممكن تريح الزمالك. كورتين ابراهيم نضاي في اول الشوط الثاني كان ممكن يخطف منهم واحده تريح الزمالك. الزمالك بدا يصعب الجيم على نفسه. حط في حساباتك ان الزمالك في البطوله دي القايمه محدوده جدا يا جماعه. وتخيل هنا بقى لما اتكلم على القايمه انا عايز اقف عند نقطه في منتهى الاهميه. زي ما بتقول مبروك لجمهور الزمالك الدور الابرز، انا عايز اقف عند مجلس اداره الزمالك ودور كبير جدا جدا في التتويج من وجهه نظري. الناس دي في وقت قليل قدرت ان هي توفر الفلوس اللي فكت بيها القيد للزمالك، وقدرت تجيب 10 صفقات. هنختلف وهنتفق على جوده الصفقات كتير جدا، لان في لعيبه زي ياسر حمد ومحمد عاطف ومهاب ياسر، لعيبه انت ما كنتش تتخيل ان هي تكون بتلعب حاليا في نادي الزمالك. يعني عاطف ده راجل احنا ما شفناهوش لسه خالص. مهاب ياسر اخد وقت قليل، ياسر حمد اخد وقت قليل، وان كان نجح مجلس اداره الزمالك مبدئيا انه يبقى عنده 4 5 لعيبه ابجريد للفرقه. عبد الله السعيد، ناصر ماهر، احمد حمدي، زياد كمال، محمد شحاته. وهنا تقف بقى وتتكلم عن حمدي، شحاته،
زياد كمال، لان هم اللي موجودين مع الفريق في الكونفدراليه. طبعا عبد الله وناصر وسيف جعفر مش موجودين في البطوله عشان مش مقيدين في البطوله. الفكره كلها ان الزمالك النهارده جزء كبير جدا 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 من الفرقه دي ما لعبش مباريات نهائيه في حياته قبل كده اصلا، ما لعبش اصلا قدام جماهير قبل كده، ما لعبش قدام، مش هقول لك 100,000، ما لعبش قدام 20 30 الف متفرج. زياد كمال جاي من امبي ما لعبش. محمد شحاته ما جاي من طلائع الجيش ما لعبش، ممكن يكون لعب ماتش ولا ماتشين مع المنتخب الاولمبي، لكن ماتش هايب قوي جدا، نهائي بطوله قاريه، ماتش بتلعب في المغرب ترجع تلعب ماتش في مصر، الناس كلها بتتكلم على الفاينل، الناس كلها بتشوف مين مش عارف يجيب التذاكر، الماتش اجواء صعبه جدا عليهم. انا اعتقد ان جزء من جنب المجهود العظيم اللي عمله محمد شحاته واحد من مكاسب الزمالك الكبيره جدا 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 في البطوله، واعتقد هيبقى لعيب مهم جدا للزمالك في نص الملعب، لان حمدي مش بس لعيب بيقطع كوره، حمدي تكمل شحاته انا اسف تكملته الهجوميه كويسه جدا، لعيب قوي واجريسيف وبيقدر ياخد الكوره، وكمان لعيب حريف فعنده ميكس كويس. اعتقد شحاته هيبقى واحد من ابرز لعيبه الزمالك. جاله كرامب الراجل طلع، انا بقول ده ضغط عصبي وتنشنه كبيره جدا، ان انت تبقى متنشن، ان انت عارف ان الناس دي كلها حواليك والماتش بيتصعب ويتعقرب عليك. زياد كمان نزل، انا بعذره الحقيقه، لو زياد ما اقنعش الناس في ماتش زي ماتش النهارده تحديدا، الماتش صعب جدا عليهم، انا دي وجهه نظري. قارن الزمالك لما كان بيلعب في قبل كده تاريخيا يعني في نهايات افريقيا، كان بيبقى عنده جيل قوي، لعيبه عندها تقل. تعالى كده رص ال 11 لعيب بتوع الزمالك وشوف كام لعيب لعب نهائي قاري قبل كده، او كام لعيب لعب في ليفل قوي وملعب متقفل. هتلاقي زيزو، هتلاقي عمر جابر، هتلاقي فتوح، هم دول اللعيبه اللي لعبت غالبا يعني. حمزه المسلوسي وسيف الجزيري عندهم خبرات، عواد ممكن تقول ممكن تقول لا، لكن في الاخر لما تحط حمدي، لما تحط شحاته، حمدي لعب في الاهلي وبعدين احترف بقاله كتير جدا بره الاجواء دي، ولكن في الاخر هو لعيب برضه متاسس وعنده شخصيه. فالحقيقه اللعيبه دي تعذر يعني، تبقى معذوره في الاجواء الصعبه دي، ان هي تبقى عندها مشاكل ومش قادره تمسك نفسها. لكن فرقه الزمالك ككل ان هي ما بتعرفش تسيطر على رتم الماتش، دي كانت اصعب حاجه. انا مش مصدق ان فرقه بامكانيات الزمالك واسم الزمالك مش قادر تقف تتحكم في رتم الماتش، انك تدور الكوره كورتين ثلاثه، تعطل امتى. لعيبه الزمالك كانت مسرعه الريتم قوي في اخر الشوط الاول وفي اواخر النص الثاني من الشوط الثاني كتير جدا، وانت في وقت انت محتاج انت اللي تضيع وقت وانت اللي تهدي الملعب، كان الزمالك بيسرع الملعب الفرقه نهضه بركان اكتر، ودي هتيجي بالخبره. يعني محمد شحاته ده هيكتسب خبرات من الماتش، زياد كمال هيكتسب خبرات من الماتش. عايز اقول لك ان مهاب ياسر مجرد وجوده على دكه البودلة هتكسر له رهبه من الجماهير، ولكن في الزمالك قدر يفوز. الزمالك جمهور الزمالك كله قاعد الشوط الثاني مستني امتى مصطفى شلبي يبدا. مصطفى شلبي ده راجل جناح كويس، لكن هو طول الوقت مصطفى شلبي مش اشرف بن شرقي، فهتلاقي الناس كلها، تخيل الزمالك عنده مشكله في القايمه ان في غياب مصطفى شلبي هو مش عارف يحط مين في المركز ده. ابراهيم نضاي ممكن يلعب شويه كويسين شويه لا، بس في الاخر حتى ابراهيم نضاي الشوط الاول كميه الفاولات اللي عملها. فتوح طبعا واحد من اللعيبه اللي الواحد نسي يقولها، فتوح لعب مباريات كبيره، لكن انت بتتكلم في 3 4 لعيبه هم اللي المفروض عندهم خبرات، ما بالك ان حتى في بعض اللعيبه فنيا ما كانوش كويسين في الملعب، كويسين في الماتش الاول، ماتش ده منهم فتوح مثلا على سبيل المثال، وهادي وريتمه هادي في وقت ان الفرقه كلها مش شايله بعضيها، بيعمل باصات في حتت ضيقه جدا تتخطف. فدي كانت خطوره على الزمالك في وقت من الاوقات، لكن الفريق في الاخر قدر يصمد لغايه الطرد. وربنا ستر على زيزو بكره الطرد، الراجل حط رجله على ظهر الركبه بتاعت زيزو، ربنا ستر يعني، وقدر الزمالك بعد كده يتحكم في الريتم لغايه ما خلص المباراه في الاخر وفاز باللقب. انا بشوف ان اللقب عن جداره واستحقاق، وبطله الاول هو جمهور الزمالك بكل تاكيد. كلام كتير ممكن تتكلموا عن جوزيه جوميز، لكن ممكن وانت بتتكلم فيه تقول ما الراجل برضو عنده نواقص في القايمه كبيره. يعني الزمالك في الدوري بيختلف نسبيا لان بيتحط له 3 عناصر فيهم 2 في منتهى الاهميه، عبد الله السعيد. وعبد الله السعيد لما بتقعد تتفرج على عبد الله السعيد ويتقال ان عبد الله السعيد ما سجلش وما صنعش، ما هو عبد الله السعيد ما بيلعبش في مركزه. عبد الله السعيد بانت قيمته جدا جدا للزمالك في الماتشين بتوع الكونفدراليه، لما بيتضغط على الزمالك من عند حسام عبد المجيد ومن عند فتوح، الزمالك بيبقى عنده مشكله في الطلوع بالكوره، مش عارف اصلا يعدي نص الملعب. فعبد الله بيفرق جدا مع الزمالك في الخروج بالكوره، وبالمناسبه ناصر ماهر كمان بيفرق جدا، فعدم وجودهم بيعمل مشكله للزمالك. فجوزيه جوميز برضه معذور، بقاله 3 4 شهور موجود في الفرقه، الراجل قدر انه يفوز بالكونفدراليه في الاخر، ودي هتريحه كتير جدا وهتدي له ثقه، وهتدي لمجلس الاداره فيه ثقه. على مجلس الاداره بقى انه يدرس كويس جدا التجربه دي عشان يبدا بعد كده يشوف مين اللعيبه اللي محتاج يدعمها، هيمشي مين وهيجيب مين، لان الزمالك اصلا قيده موقوف. ليه كنت بقول لكم مجلس الاداره؟ لان المجلس اللي نجح يفك القيد في وقت قليل ويشتري 10 لعيبه بوجود بس 3 4 لعيبه كويسين،
في الكونفدراليه فرقت مع الزمالك، عملت له ابجريد، قدر يفوز بالبطوله. فالزمالك عنده مشاكل ونواقص في القايمه كبيره جدا جدا جدا. فتخيل ان مجرد بس ما عملت كده والزمالك شم نفسه كمجلس اداره، اتوقف القيد تاني للزمالك، ولسه هيجري بقى ورا خالد بوطيب ويشوف هيدفع الفلوس ازاي عشان بعد كده يخلص الفلوس اللي بياخدها من الكونفدراليه والمكافآت على غرامه خالد بوطيب عشان يبدا يشوف يجيب مين ويبيع مين. وقصه كبيره جدا. الزمالك محتاج لعيبه محتاج جناح، محتاج مهاجم، محتاج مساك، محتاج لعيبه مهمه، 3 4 5 لعيبه تقال ومحترفين. والزمالك محتاج يقنن وضع محترفيه، لان سيف الجزيري محترف. الزمالك انا بشوف لازم يحتفظ بيه. حمزه المسلوسي بالتاكيد. ولما تقف بقى عند حمزه المسلوسي، الشيء بالشيء يذكر. كنت بقول لكم على جمهور الزمالك ان هو يعني البطل الاول في الكونفدراليه. حط بقى على كده زيزو، حط على كده حمزه المسلوسي. زيزو يا جماعه حفر اسمه كواحد من اساطير نادي الزمالك بالمردود اللي بيقدمه مع الفريق على مدار السنوات. جنبه لعيبه تقيله، جنبه لعيبه مش تقيله، هو سوبرمان الزمالك الحقيقه. زيزو الحقيقه الراجل بيعمل كل حاجه في الملعب، بيموت نفسه في الملعب. الراجل بصراحه حاجه عظيمه، المجهود الكبير والكبير قوي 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 اللي بيقدمه زيزو في الملعب. مساهمات تهديفيه عد زي ما انت عايز، اهداف واسيستات وبري اسيست وكل حاجه بيعملها في الملعب زيزو، يمين شمال، مجهود بدني قوي. والناس تقف كمان في لقطات عند احتفال زيزو بعد جون سيف الجزيري الاول في ماتش المغرب، احتفال زيزو بعد جون النهارده. في لقطات جابتها مواقع كتيره بعد جون الزمالك الاول، واحتفال زيزو وهو بيتنطط. الراجل حاسس بقيمه الحدث، حاسس بقيمه يعني ايه الزمالك اللي بيلعب في فاينل افريقيا، يعني ايه الزمالك بيلعب والملعب متقفل لازم الناس دي كلها تروح فرحانه. والحقيقه منظر الجمهور حاجه تفرح. زيزو الحقيقه بيقدم شيء عظيم، بيحفر اسمه على مجلس اداره الزمالك ان عنده ملف تاني ان هو لازم على طول يجدد لزيزو. زيزو لعيب اسطوري لازم يفضل محتفظ بيه الزمالك لاقصى وقت، لان الراجل هو روح وعقل الفرقه حاليا. تطلع من زيزو تروح لمين؟ تروح لحمزه المسلوسي. هو ده المحترف اللي ينفع في فرقه زي الزمالك، هو ده الشخصيه اللي قدر يحول مشاكله في فتره من الفترات الفنيه ومشاكله واداؤه الصعب جدا وغلطاته قدام ماتش الاهلي بتاع 5-3، ويرجع حمزه المسلوسي يبقى واحد من اهم لعيبه الزمالك في الملعب. اتوظف يا راجل يا باك رايت، انت العب مساك، يلعب مساك، يتطور لدرجه ان واحد زي جوزفالدو فيريرا في وقت من الاوقات قال لك ده افضل مساك في الدوري وهو افضل مساك في الفرقه. حمزه المسلوسي عمل مباريات ممتازه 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 مع الزمالك، ليه اهداف مؤثره جدا جدا في البطوله. هدف في ارتا سولار، هدف في فيوتشر، هدف في الدريمز الماتش الاولاني. لكن طبعا هدف ارتا سولار تحديدا ان ده اللي خلى الزمالك يصعد، كان اعتقد الجون الرابع جون حمزه المسلوسي. اداء عظيم من حمزه المسلوسي، تدخلات في اوقات مناسبه جدا، وتحس ان هو برده القدر بيبتسم له. ليه اجوان مؤثره جدا، ليه تدخلات مؤثره جدا. الراجل شايل خط الدفاع كله الحقيقه. يعني في الوقت اللي حسام عبد المجيد بيبقى داون هتلاقي حمزه المسلوسي في ظهره وشايله طول الوقت. فحمزه المسلوسي يحسب له التحول العظيم في مسيرته مع الزمالك، وان الراجل قادر يعمل كل ده مع الفريق. الحقيقه انا عايز اتكلم عن عمر جابر. عمر جابر عامل بطوله عظيمه مع الزمالك. عمر جابر ممكن ما بياخدش حقه في النص، لكن عمر جابر عامل بطوله فعلا كليدر، كلاعب مهم جدا، عنده خبرات. وهتفضل كل مشكلتي مع عمر جابر في العرضيه. يا عمر ارفع العرض، ارفع عينك بس قبل ما تعمل عرضيه، لان العرضيات لما بتوصل في المكان ده وعايز تعرف عرضيه، يا هتنشنها على حد يا هتلعب العرضيه لبره. عظمه جون زيزو في ايه؟ انه رقص وقام ناكش الكوره على طول بوش رجل بسن الجزمه لبره لاحمد حمدي. هو غالبا وهو بيرفع عينه شاف الراجل قام مرجع الكوره جون. عمر جابر عاده في الكوره دي بيعمل كروس على طول. لو عمر جابر قدر يوصل للاند لاين ويلعب بره هتفرق جدا. عمر جابر عامل مباريات كبيره جدا. دونج عمل ماتشات كبيره جدا مع الزمالك على مدار الموسم ما بعد يعني جوزيه جوميز تحديدا. وفي الكونفدراليه لعيبه مؤثره جدا كانت في تتويج الزمالك بالكونفدراليه. لعيبه سيف الجزيري عمل مباريات اكتر من ممتازه. سيف حتى انا بشوف ان سيف الجزيري على قد ما كان مؤثر جدا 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 في كوره الجون اللي الزمالك سجله في ماتش نهضه بركان في المغرب، على قد كان مؤثر انه قدر في الشوط الاول يعمل افساد للهجمه، كاونتر اتاك من كورنر للزمالك لهجمه 4-2 والكره بتتصلح للاعبي المغرب على حدود ال 18. سيف الجزيري اخذ سبرنت من اول ال 18 لل 18، عمل تاكلينج، شات الكوره دي غالبا بنسبه 80 90% كانت جون. الراجل في نص المرمى هيحط بطن رجله صاروخ، هتبقى مشكله كبيره للزمالك. كان ساعتها السكور هيروح ل 3-0 للزمالك. وقدر سيف بعد كده باسيست زيزو يسجل الجون. الزمالك مسجل جونين في الفاينل، اسيست زيزو في المغرب واسيست زيزو في مصر. عشان كده بقول لك عظمه زيزو واسطوريته ان الراجل ارقامه
الروح اللي بيلعب بيها، الدور الفني اللي بيقدمه، العب جناح يمين، اعمل سويتش روح جناح شمال، اعمل ارجع يمين تاني، العب شمال، بيموت نفسه في الملعب. الحقيقه الزمالك عنده كل الحاجات دي كلها، حاجات كويسه جدا جدا للفريق يبني عليها لما بعد. الزمالك عنده كان مشاكل كتيره في حاجات كتيره في البطوله، لكن الاهم من كده ان الزمالك يستفيد من الفتره بتاعه التتويج بالكونفدراليه، هيبني عليها بعد كده، هيخش له انكم يقدر يحل بيه مشاكل الجمهور واللعيبه ما بتاخد بطوله يا جماعه بتفرق معاهم جدا، بتفرق معاهم نفسيا، بتفرق معاهم ان انت وصلت لمرحله كويسه تقدر تبني عليها لبعد كده. لان الحقيقه شئنا ام ابينا ده مش وضع الزمالك ابدا ان هو يبقى بيروح دوري ابطال افريقيا يطلع من دور المجموعات ابدا. الزمالك الطبيعي انه يبقى موجود في سيمي فاينل طول الوقت، سواء كونفدراليه لو بيشترك، او اصلا الصح ان هو يكون موجود في دوري ابطال افريقيا. ده قيمه الزمالك يعني، وده الطبيعي بتاع فريق جماهيري وفريق بقوه وتاريخ الزمالك. مبروك الف الف مبروك لجماهير الزمالك. والحقيقه انا كل ما بتكلم بقول مبروك تاني لجماهير الزمالك، ان فضلت كمان على اعصابها لغايه اخر ثانيه في المباراه، لان الخوف النتيجه الزمالك ما غطاش الفوز وضيع كور كتير. بعد كره الجون الاول كان ممكن الزمالك ساعتها بكل الفرص اللي اتيحت ليه دي كان يخلص الجيم بدري بدري، يبقى 2-0 والدنيا هتختلف تماما، وكانت هتاكل كتير من حماس لعيبه نهضه بركان. الحقيقه انا عايز اقول حاجه اخيره. لبحيري، ياسين لبحيري الراجل بتاع فرقه المغرب، الحقيقه يحسب له الحاجه الجميله اللي عملها، انه قدر يلحق على طول. دونجا قعد اخد الجامب ونازل، دونجا كان هينزل كده براسه على الارض. الراجل ده يحسب له موقف عظيم بجد بجد منه، حركه اكتر من ممتازه، روح رياضيه، والحقيقه حاجه انا بشوفها ممتازه. اي لعيب تاني كان ممكن لما يوطي راسه كده ما يحسش او يسيب اللعيب، هو حس ان الراجل هينزل من فوق قوي، اتشعلق فيه لغايه ما انقذ دونجا، وربنا ستر انه كان هينزل براسه والعياذ بالله رقبته ينزل على دماغه على طول، فربنا ستر يعني الحمد لله. والحقيقه تحيه ليه تحديدا على اللي عمله ده، واعتقد اكتر من حد اللي كانوا في الملعب كانوا كاتبين بيقولوا ان جمهور الزمالك حي الراجل تحديدا على الحركه اللي عملها، وهي دي اصل الرياضه، ان اللعيبه بتبقى خايفه على بعض وربنا سترها يعني الحمد لله. مبروك مليون مبروك لجماهير الزمالك، البطل الاول في فوز الزمالك بالكونفدراليه، فريق جمهور بيستحمل كتير جدا. تتويج قاري بيغيب بالثلاث اربع خمس سنين ما بين الزمالك، عنده مشاكل كتيره بالجمله، ايقاف قيد لعيبه بيتم تفريغها طول الوقت، الى ان استطاع بقدر بسيط من التنظيم الاداري والهدوء والاستقرار، ومدير فني لسه بيحسس كده على ارض الملعب عشان يعرف لعيبته بقايمه منقوصه فيها مشاكل كبيره جدا، يرجع مره تانية على الساحه القاريه ويفوز بالكونفدراليه. مبروك مليون مبروك لجماهير الزمالك العظيمه اللي بتستحمل كتير جدا. مبروك الف الف مبروك، كل الناس من حقها تفرح وتتبسط بالتتويج القاري للزمالك. مبروك، واشوفكم يا رب دايما على الف خير.